طيب، سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر لي امري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. انا سي قابور الشرف، استاذ مكون في التعليم المتوسط. عمري ما طردت الام تاعي، امي نبغيها لان الجنة تحت اقدام الامهات. راني نسلم عليها هامة ونطلب منها تسمح. انا نهار اللي جات الام تاعي عندي كنت في رحله في تيبازا لقضاء العطلة، لكن اللي داروها بيا هما الجيران، لعبوا لي فيلم. حنا قابوره من عائلة اصيلة. Je suis un grand gardien de but تاع l'USM سوناما. لعبت مع الوداد، لعبت مع CRM مازونه، لعبت مع CRB بوغيرات، طلعت الوداد nationale deux، خرجت لهم اربعة تاع ضربات الجزاء. وما تنساش بلي الدولة ما سمحتش فيا، الدولة كرمتني بمقابله اعتزاليه وعطتني السكن، عاودت لي بالسكن في وقت زوخ عبد القادر الوالي السابق. هادو العديان هما اللي داروها بيا، انا عمري ما سمعت فيهم. هما راهي قدامي يا الاخوة، يا اللي معروف في ولاية مستغانم، يا ولاد مستغانم تعرفوا قابوره. قابوره دائما يتميز باخلاق حسنه، réglo. سقسوا التلاميذ تاوعي اللي قريتهم، كنت نفهمهم ونزيدهم ونجحوا في شهادة التعليم المتوسط، وكاع التلاميذ يبغوني. حتى نبغي هذوك الاساغر اللي راهم يدربوا les poussins، عندي ولدي يلعب معاهم، ها ولا ولدي اللي يلعب معاهم قابوره يحيى العربي، وعندي ابن اخر هو زكريا ربيع، يبغوا المهمة هذه. نبغيهم ولادي هذوك ولادي. ما بين نهضر معاك. انا سمعت فيك ضربتك. لا. ضربتك؟ لا. الحمد لله يا رب العالمين. راكم شاهدين يا ولاد مسغانيم. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي نعم الله الوكيل. اللي سووا لك السمعة تاعك. بغاو يشوهوا لي السمعة تاعي في الفيسبوك. بغاو يشوهوا السمعة تاعي في الفيسبوك. يا الوالي راك تشوف فيا، يا الوزير راك تشوف فيا، يا رئيس بوتفليقه راك تشوف فيا. بغاو يشوهوا السمعة تاعي باش ما نجيش نقري قدام التلاميذ. وشكرا. الحاجة شا تقولي لولدك؟ انا نقول له راني سامحه لك وما عنديش ما غيرك، وما كنتش عقلت تسمح فيا وما كنتش تصرف فيا وتصورني. ما بيسقسيك حاجة. خطره مرتي في الليل عزيز على الليل، شا جبت لك؟ في البلاد وجبت لي دواء. صح. وبغدا تغلي لي في القرفه وفي الدواء وفي خطره وين ديتك؟ سيدي بن حنيفيه. وين جيتك ثاني؟ سيدي الخضر. الحمد لله يا رب العالمين. البليده، ديتني البليده. ديتك البليده ان شاء الله. ديتني الحاجة شريعة. ديتني الشريعة. الحاجة مي رحتي عندها وما صبتيش، شكون اللي فرش لك تما برا وقال لك ارقدي هنا ونصورك؟ شكون؟ بنت سليمان. الجوارين؟ وقت الجوارين. normalement يدخلوك للدار، علاه فرشوا لك برا الحاجة؟ برا. يا حاجة كيما تيفرشوا لك برا؟ الجوارين كاع ما خرجونيش، كاع ما خرجوش. كاع ما خرجوش نغني كاع. ولدك شارف تبغيه؟ نبغيه نموت عليه وعندي غير هو، ودرت الوعدة ولا والله تخفي عليه. درت الوعدة تاع 6 شهور بديت نخدم بالفلوس في الطعام. فاتحة شا تحكي لنا؟ الغاشي. تفضلي الأخت فاتحة. هذا خويا ما عندناش 10، ما عندناش 10 منه. ما كانش في الدار، كون كان في الدار يحل على مو. هادو الإشاعات داروهم من هاد، داروهم له جوارين. هذا خويا وانا كمعلمه تاعي، انا خويا هذا انا قريته عمره ما يدير العيب. وصلوا باش يرسخوا السرعة تاعو، بصح يبقى قابوره. نقول لكم حاجة للشعب تاع مسغاني، قابوره يبقى. الله اكبر. الله اكبر. عندي خويا في دار راني عند اختي في دارها. راني عند اختي في دارها. وشنو هذيك القضية تاع الفيسبوك؟ هذا وليدو راه يهضر، هضر، قول انا نبغي ما. بيقول حاجة. تفضل. يا الجوارين يا العديان هما راهي معايا هاينا. يا كذابين، حسبي الله ونعم الوكيل. الله يهديكم. الله يهديكم. امين امين.